يابا، شنو هالحر برا؟ جبت السوق كله وياي. سوي اليوم على الفطر برياني ودجاج وكبه وتبسي وهم شي المرقه، ولا تنسين العصاير واللبن والزلاطات. بس هذني ما تريد شو وياهن بعد؟ شو اصير بوحدي بهالبيت سوبرمان؟ اشتغل واركب وانظف واني صايمه، وذيك الخانم قاعدة على التليفون عايفتني ولا يمها. اوف يا ربي، حتى برمضان واحد يشتغل. صايمه، ما بي حيل. ذاك الافندي نايم بسابع نومه. يلا خلصي تنظيف، فضينا ايش طلعت ننام حتى نسوي فطور. ماما، خل ارتاح، بعد وقت للفطور. اشتغلت هواي وريقي نشف، عطشت. قوم جيب صمون من الافران على السريع، لحق عليهم ليصير ازدحام. شوية حرك نفسك، صيام ايش هذا بس نوم. تمام يابا. ما صار الاكل، استعجلوا، راح يأذن. ايش تسوون من الصبح لي هسه؟ شو وقت تصبون اكل بعد؟ ما بقى شي، كملنا، اصبر. مو بس انت صايم، هسه راح اصب خبصتني خبص. ماما، اطلع التبسي اصبه هسه؟ هاي بعد ايش لحد الان ما صابه؟ ايش هالفهاوه؟ صبي عاد، راح يصيح الله اكبر. جيب اللبن هم بعد. يلا تعالوا، اذن، وينكم؟ تمام يابا، اجينا اجينا. الله، اكل. الحمد لله والشكر، الاكل طيب بس فاهي، راد له ملح. شنو مرضى احنا هيك مسويته؟ لازم تعلق، صايمه شلون اذوق الاكل؟ بدل ما تقول عاشت ايدك، وبعدين احسن فاهي على مود ضغطك. ترى صدق الاكل فاهي. انشب، هذا الموجود. كان جيت سويت الاكل بدالي. حضر الشاي وطلع الحلويات اللي جبتهن بين ما اصلي حتى نقعد ناكل كلنا سوا. ننتظر شوية خل ينزل الاكل. ماشي، صلي. ايش منتظره؟ غسل المواعين، خلصيهن، لو هم انا اجي اغسلهن. هن ايش كم ماعون؟ كم مواعين مال فطور؟ ليش راح يغسلهن؟ شي يخلصهن؟ والله راح اموت. انا حطلع العب محيبس، مسوي المسابقة بالمنطقه، مو تتاخر. ماما، خلنا نطلع احنا هم. احكي يا بابا يطلعنا، العالم كلهم يطلعون ورا الفطور. هاي اذا قبل، حسب مزاجه. عيني ابو ضياء، طلعنا شوية، ونسنا، فرنا بالسياره، اشترينا عصير، وكلنا موطه من برا، خلينا نغير جو، بس صيام وقاعدين بالبيت. تعبان اليوم من الشغل، خلوه على غير مرة. تفرجوا، هاي المسلسلات حلوة. اي اليوم ايش راح تسوي لنا سحور؟